سيدة جميلة تفضلي. الو، يعطيكم العافية. الله يعافيكي. بعتذر منكم اذا كان حكينا. يلا احكي. انه وصلت الحكاية لفوق الزلقوم، لفوق لفوق. طيب عم بيقول لك ما في مافيات، وكلهم مافيات، بالمستشفى مافيات، بالفرن مافيات، بالكهرباء مافيات، بيجوا بيقبضوا للكهرباء مصاري وما عم نصرف كهرباء. كل السوبر ماركت مافيات. شو هو يلي مش مافيات؟ هيدي البلد يا استاذ عماد بلد الكرامات المنهوبة، كرامات المنهوبة. هيدي بلد البرابرة. لو فينا نقطة دم نحن الشعب كنا بنقوم بنحط قذيفة عليهم، خلينا يموتوا كلهم. هيدول لصوص، هيدول حرامية، هيدول هن الغلال اللي عم ياكلونا. اعصابك سيدة جميلة، يعني ما بنعرف كمان اذا بس هلا بسببهم. الله لا يوفقهم، ان شاء الله بيعذبونا لهم، ان شاء الله ما بيضلوا عندهم. ابونا ما خلوا.